So beautiful الكوخ، ولا يبين انه هو بالعراق. عافية عليك سقروطي. هسه واحد يحتفل بالكريسماس ويصور ويغور الناس. اقول لك شو، انت ما لابس قمصلة؟ شنو ما بردان؟ انا زلمه، لا يهمني برد ولا شسمه. وقز القرط، بديت تقح وتجعر وراح تدوخني. يلا امشي خلينا نفوت قبل ما يضربك البرد. Wow، perfect دفاية و outfit. هسه اقدر اعيش الحياة المخملية واقهر الناس اللي مقضيها عالجودلية. عالجودلية يابا، عالجودلية، والعزة من الله من الله إلو قلية. خل اجمع لي كم post مبدئيا، اخليني فرق عن المضغوطات. سرموني حبيبي، كل ما اسوي pose طق صورة. انا راح اسوي بوزات وانت طقطق. ماما، شنو هو موزات؟ اهو هذا هم طلع غبي على ابوه. ماما حبيبي، انتبه وياي، بوزات يعني حركات. كل ما اسوي حركة انت طق، ولا تطق قلبي باسئلتك. صار ماما. ها حيدوري، شلون ال outfit مال كريسماس؟ ولك هاي ايش طالعه؟ بطل مال كتشب، منين جايبه هاي المخازي؟ ترى هاي المخازي حتى انت راح تلبسها، لان وصيت لك set وياي. لو تموتين ما البسه. مو على كيفك. المهم حيدوري حبيبي، اريد منك شي. ايش تردين؟ قولي حياتي. اخاف اقول لك وتقول تافهه وحرام وتسوي نفسك شيخ وتتهرب. شنو هذا الشيء اللي اسوي نفسي شيخ منه واتهرب؟ اريد احتفل بالكريسماس. احتفلي، قابل اني لازمك؟ شلون احتفل غير تجيب لي كوكيز وشجره ونشره ضوئيه؟ حلاوه دهينيه ما تريدين بعد؟ ها بديت تصنف وراح تضحك. من يوم اللي تزوجتك حسرة أقول لك على شي وتجيب لي إياه. تتذكر من بعت ذهبي على مودك، وغرفتي الجميلة هم على مودك، وأنا من أقول لك على شي حتى لو بسيط تضحك وتستهزئ وما تجيب لي إياه. اهو هذا الكاسيت الامرأة العراقية، شو وقت اخلص منه ما ادري. حسرة تقولها على شغلة لا تشغل لك اياه مباشرة. هسه تجيب لو لا؟ لا، ابيض انا ما اجيب. مو وقت تحشيش حيدر، هسه أريدك تجيب لي شجرة ونشرة ضوئية وكوكيز. قايم هسه اجيب لك. وكوكيز. وافتهمنا، هسه اجيب لك. بعيني حظ الزرق قاعد، يعني هاي قندس بنت سميرة أحقر حقيرة تروح لروسيا وتحتفل بالكريسماس، وأنا حياتي هنا بس تبسبس. أدري قوة دزيته على شجرة وأنا عايشة بالقدرة. الله يساعدك باشا، بيش الشجرة تبيعها؟ حبيب قلبي، الشجرة المزينة ب150,000 والمصلخة ب100,000. أنا أخوك، شو غالية بعد خالي؟ غير درجة أولى، هي استيراد من برا، إنجليزية. زين، ما عندك صينية ماعون؟ ترى فلوسي مجمعنا بدمع العيون. افلت صغيرون، شغلاتي غالية، ما الناس يتكشخون، فقورة وبالكريسماس يريد يحتفلون وزايدهم بالصابونة يحلون. هسه هاي الشجرة مو كانها مال كريسماس؟ إذا أخمطها وأوديها لمريم مو تنحل المشكلة وببلاش؟ خل باع يمنى يسرى وامعطها واشلع. هاي أحلى شجرة، ولا تقولين رجلي مقصر وياي. عافية بالذيب، هاي منين خامطها؟ عيب، شنو خامطها؟ خذيتها من المنتزه اللي براس الشارع. عافية ولاد السبع، ولك تدري ايش قد غرامتها اللي يشلع شجرة من المنتزه؟ غرامتها 1,000,000 وسجن 3 أشهر. صلى على النبي يمه، هو البلد ياهل يجيبوك من يمه، بقت علي؟ ولك ذولا حرامية ويبوقون، انت هم حرامي؟ لا مو حرامي، بس هي شجرة وشلعتها، صار قابل. لك لا تشلع شجرة من الشارع، ازرع وردة وردة وردة، هذا عراقك صاير جولة وانت تخمطه وانت تخمطه. يمه راح تنقلبين علي رسام الحسام، رحمة لأهلك سكتي، انت مو لابسه احمر، خلي الليلة تعدي على مود نحتفل. اهو مو وقت نقاشاتكم والفسلكة الزايدة، اريد احتفل. يلا حيدور نصب لنا الشجرة. ولك شلون لك قلب تحتفلين بشجرة مبيوقة؟ ما تخافين الله يقلبك عقروقة، تنرقعين من السما بطابوقة، لو تنهلطين بمي حار وتصيرين بيضة مسلوقة. حقوقة كافي تنقين مثل الحندقوقة وبطلي شغل الحاروقة. صار مباروكة. يلا حيدر انصب الشجرة بين ما اجهز الغراض. هسه انتو نصبتوا الشجرة وحطيتوا الكيكة والبرتغالات وشغلتوا الشمعة، بعد ايش راح يصير؟ ايش تنتظرون؟ بابا نويل يجيب لكم هدايا؟ ابشركم شارعنا مسدود وصاير رطينة من المطرة والطينة. لا تخافين عمه، بابا نويل عنده عربانة double قمارة وتجرها غزلان طيارة. قامت تطير علينا كذب مثل الشرارة. ابن الحلال الذكرى، اكيد هذا بابا نويل، خل اشوفه من البردة. عزة هاي الشرطة. انا ابنك يا يمه، الشرطة راحوا وليدك. حيدر لا تخاف، روح البس الزي مال بابا نويل واقف يم الشجرة بين ما اني شوية اشغلهم. لا لا لا، انا اصعد اختل بالسطح، لو الف نفسي بالزولية عمود ما تبين. لا ذني كل المحروقات صدقني، اسمع من يمي، روح البس بابا نويل واقف يم الشجرة، هم ابالهم لعابة. صار، روحي طلعي اخريهم بين ما ابدل اني. الكاميرات رصدوا شخص قطع شجرة من المنتزه ودخل هذا البيت وكان لابس قمصلة ماروني. صحيح هذا حويدر وليدي. أنا جاي اليوم ألقي القبض عليه. عمي هذا مسودن وحطل وما يعرف السلاش من الفلاش. هذا مو شغلي، المختصين هم يحققون وياه، أنا مكلف بإلقاء القبض عليه وبس. وينه؟ هو مو هنا، سافر ببيت اختي بمنطقة تعرف اسمها لو ما تعرف. لا تجرين وتعرين حجية، قولي لنا بيا منطقة واحنا نلقي القبض عليه. المنطقة اسمها الشوملي، الشوملي الشوملي، سافر وليدي بعلي. حجية قمت تغنين؟ على كل هو حاليا مطلوب للعدالة، اما يسلم نفسه او راح نفتش البيت كل ساعتين. عود ليش كل ساعتين؟ شنو مربوطين ويا الوطنية؟ لا مربوطين ويا التموينية. كلام زايد ما اريد، انا حاليا اترخص وانتم تبلغون يسلم نفسه باقرب وقت. يمه والعمل شلون؟ وين اضم روحي؟ وين اختل؟ وين انهزم؟ قولي لي يا يمه. انت بعد ما يفيدك تختل بالبيت، انت لازم تسافر. زين يمه اسافر للمحمودية يم صديقي مافيا؟ ولك هي المحمودية هم مدينة ويسافروا لها، ولك هي تاخذ لها كية ب1000 دينار من باب الشرج يذبوك بيها. لعد وين اروح يمه؟ نقذيني، انت صارلك هواي عايشة وتعرفين واحد وين لازم يختل. انت لازم تسافر للشمال يم الاكراد، هناك حكم ذاتي، تروح تبات يم بيت خواتي. يلا حيدر لا تضيع وقت، انا هم جايه وياك، عم تتونس هناك. سقراط هاي ايش عندك بالمطبخ قاعدة ترمرم؟ انا جاية هنا ودافعة فلوس على مود اتونس واظل قاعدة بالبيت. حبيبتي غير جوعان وجيت اكل. قوم فز، اريدك تطلع لي برا وتسوي لي الرجل الثلجي snowman، اريد اتصور يمه. صار حياتي بس اكمل هاي الدجاجة. لا هسه قوم، قبل هي قبالة تخلصها، يلا تقوم قوم. قايم حياتي قايم، بس لا تصيحين. تدري حياتي أنا فرحانة. على مود راح انسجن فرحتي؟ لا عمري مو هيجي، بس لو ما هاي المشكلة عمري كله يخلص وما أشوف الثلج، منظر الثلج يجنن. بالعافية عليك، تونسي وافرحي، وأنا رحت بستة أسود من طلباتك الزايدة. أقول لك عوف 6 أسود والنكد هسه. شوف ذولاك الناس ايش قد حلوين، يمكن دا يسوون الرجل الثلجي، امشي خلينا نروح يمهم. ليش؟ لا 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 ما اريد اروح يم حد، خاف يطلعون شرطة واروح اتسلفن. لا تخاف، ماكو شرطة بالثلج، الشرطة بالمركز بس. وثانيا شوف هاي مرة وياها طفل، امشي امشي هذول عائلة. معقولة هاي سندس هنا؟ انت مو مصورة وتقولين اني بروسيا ببلغراد وتاليها القاش بربيل يم الاكراد؟ هاي شنو؟ انتو جابكم هنا؟ جابنا جابك حبيبتي التفيك، نريد نشوف الثلج ونسوي snowman. بس تفاجئنا ولقينا قبالنا الغمان. سقراط سقراط، انا مو قلت لك نروح البلغراد؟ جبتنا هنا ولحقونا ذول القراد. بس عاد تراني زلمة مو سعاد، حكاية ثانية رجعت لبغداد. ايش قلت؟ شنو هذا جمالك ما له رداد. ولا إلها صداد، واني قلت لك اريد مكان ما حد يوصل له ولا يندله، بس انت تفكيرك مال مزبلة ولازم اقتلك واذبك بالمزبله يا ادب سز. هذه تنتفز بيه، هذا هذه. اسكت. هذه دندن.